مرحبا بكم. البداية بالتنس، أنس جابر تلعب ربع نهائي بطولة أبو ظبي ضد البرازيلية بياتريس حداد. المباراة منتظرة تنطلق بعد شوية كما قلنا ضد منافستها البرازيلية المصنفة 13 عالميا. المقابلة باش تكون منقولة على قناة أبو ظبي الرياضية وقناة beIN Sports 3 بالفرنسية. في النادي الافريقي، القطيعة تمت مع المدرب الفرنسي ميشيل كافالي، ومنتظر الاعلان على اسم المدرب المعوض لكافالي اللي هو منتظر منذر الكبير كبديل ليه، اللي متواجد خارج تونس بحكم التزاماته مع قناة الكاس القطرية، ومنتظر انه في الساعات القادمة باش توضح الرؤية بخصوص منذر الكبير. كاس تونس، اليوم تعملت قرعة الدور الثالث واللي فيه أندية الرابطة الثانية، رابطة الهواة مستوى أول والثاني، والرابطات الجهوية. من جملة المواجهات ممكن نحكيو على مواجهات تجمع أندية الرابطة الثانية، نلقاو نادي حمام الأنف يواجه سبورتينغ المكنين، شبيبة القيروان تلعب ضد ترجي جرجيس، محيط قرقنة أولمبيك سيدي بوزيد. المباريات السبت والأحد 24 و 25 فيفري. ايضا نواصل مع كاس تونس، كيف كيف تعملت قرعه الدور 16 اللي يجي بعد الدور التمهيدي الثالث، يعرف التحاق اندية الرابطة الاولى. عطات زاد مواجهات بين اندية الرابطة الاولى في بعضهم، نلقاو نجم المتلوي باش يواجه الاتحاد المنستيري، النادي الصفاقسي باش يلعب ضد مستقبل المرسى، اتحاد بن قردان باش يواجه النادي الافريقي. صالح الماجري اعلن اليوم بصفة رسمية اعتزاله لعب كره السلة وباش يكون احد سفراء ال NBA، بالاضافة لدوره كمدير رياضي في منتخب كره السلة. صالح الماجري تحدث في ميكرو معز بوطار عن تفاصيل قرار الاعتزال. اخر الصيف، يعني وقت ثم négociation تاع code des contrats وكيف تلعب وكل شيء، كري كلموني ال NBA. الحقيقة قالوا لي صالح، عندنا poste d'ambassadeur NBA Europe، مش حتى ال NBA Afrique، puisque ال NBA Europe عندها الخليج، puisque انا نحكي عربي، نحكي français، نحكي espagnol، نحكي anglais، donc profil نتاعي باهي، لاعب NBA، كذا كذا كذا، donc في المواصفات الكل الباهي اللي باش نكون ambassadeur. Voilà، وانا ثميك قاعد نعمل في négociation مع équipe اللبنانية ومع الكويت الكويتي زاد كيف كيف، donc طيحت كل شيء في الماء، اعتذرت منهم، قلت لهم راهو جاتني ال poste هذه. وانا ساعتها قاعد نحضر في روحي يعني شنو باش نعمل بعد carrière. ال position هذه مع ال NBA، هما déjà ذاك هو شنو désigné الحكايه، تجي ambassadeur معانا، les événements الكل تحضر فيهم، كل ثم des événements اخرين صغار نتاع صغيرات تمشي لهم كذا، تفهم ال part of the business، يعني شنو تحب تعمل انت، شنو تحب تولي، تحب تولي entraîneur، تحب تولي نعرفش في التلفزة تحلل، تحب تولي كذا. Donc تشوف عندك 3 سنين في عقلك تشوف فيهم شنو تحب شنو ما تحبش، و même temps يعني عندك source d'income، يعني عندك source قاعد يجيك منه فلوس باش ما تقعد شكاك وكل شيء. ال NBA l'image كبيره، ما تحبش غدوه برشا اللي هي صارت مع برشا جوارات اللي يكمل carrière ومن بعد يولي alcoolique ولا ياخذ في ال drogue ويفلس وفلوسه كلها تمشي. Donc هما ما عاد image de marque نتاعهم exactement يحبوا يحميوها، donc يكادريونا احنا، يحطونا في الطريق الصحيح، اجا منا اعمل هكا اعمل هكا، يعاونوك باش تلقى بلاصة وكل شيء، juste باش انت بعديك ما تقعدش يعني وحدك تحس روحك وحدك. Donc voilà، هذاك هو هذاك علاش خذيت القرار اللي باش ناقف ما عادش نلعب. من المواعيد اليوم، في ايطاليا مع 9 غير ربع سالرنيتانا تواجه امبولي، في المانيا 8:30 بوروسيا دورتموند فرايبور، في فرنسا 9 l'OM ميتس، في اسبانيا 9 كاديش تواجه ريال بيتيس. كانت هذه ثاني نشراتنا الرياضية لليوم، تلقاها على ال site mosaïquefm.net.